لا. لا. متوحش شوي كلام حلو. هم قالوا عندنا بطولة محترفة بالكلمة منفوخة كاللمبولة، كل يوم غريبة عرك ومعروك بين الجامعة والفرق، وهاي كملت دخلت معاهم وزارة الشباب والرياضة والطفولة. عرك ومعروك وكل واحد يخوف في الاخر ويقول له ارقد لا تجيك الغولة. صابوننا منشور في العالم كيما يتنشر فوق سطح العولة. الجمعيات مشت حنة والجمهور مرض يستنى، وكل عادة سي وديع هو الميزان ديما طايحة عند البسكولة. مادام الجمعيات مرهونة وفامها محلولة، يرضوا يسكتوا باش ياخذوا العمولة. وتصريحات منا ومغادي ومسؤولين ما تتبلش في فمهم الفولة. اش من فولة؟ بطولات الرابطات العالم الكل بدت. كان بطولة الرابطة الأولى. جوارات نسوا الكورة، مدربين من البطالة الكلهم يستنوا. بارح بركة شفتوا في البرنامج نبيل معلولة، برامج رياضية كل بطاطا، لا يحلوا في كورة لا فما بطولة. بيانات هابطة وقرارات طالعة، بلاغات وإيقافات مقابلات ومكالمات وفي المباشر تدخلات. يا أخي جماعة لاباس تعملوا لهم تحليل، بالك شي جماعة مسطولة. بطولة واشي اترشعوا فيها علاشي، ما عادش كورة ولا تنطيحك باشي، لا درع ولا برق وعنتر يضرب بالدماغ في بلاصته لا يوخروا مجراشي. عندها بطولة زينها على قده، وهلا يامات زادت زيانت كي رجعت الشابة. ما حبوهاش الطريض، ما حبوهاش الطريض في بلاصة يجري جري من الفيفا للطاس، ديما لابة تجري تعبة يركبوا عليها كدابة. على هكا عندنا جرد بطولة، لا استادات لا جمهور لا دخلات، تصريحات وانفلات وبرشا حقوق تكلات، لا نقل تلفزي لا كاميراوات، تداعيات تأجيلات. علاش ما نسكروش الاستادات ونعملوا في بلاصتهم عمارات ونافورات شلالات؟ هكاك المساوي غادي يعمل مشروع يكري بسكليتات وتجيه العائلات وتتفرهد البنيات والوليدات. الله الله، شكرا. هذا هو الشعر الملتزم. juste على البطولة. مازال عنده الشعر بعد على عيد ميلاد الديوان. bien sûr، خليها في الاخر عيد ميلاد الديوان. شكرا ليك. برافو.